السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو بلوغ بي اش بي و ماي اس كيو ال. في الجزء السابق كنا حبسنا في لاجو ديال الكومونتير وانا درت واحد الايرور هنايا. فنورمالمون هنا فين خصني ندير ايكو جي نديرها في الانبوت هيدن، وهنايا فين ندير نيم انا راني غلط، ندير نيم هنا والنيم هنايا. الى جينا دابا ودرنا اكتواليزي فعندي النيم عندي الصناديق، غنزيد الكومونتير وغنصيفط الكومونتير ديالي. قلنا غادي نزيدو واحد الفيشي نسميوه اد كومونت جي اس، فاحنا غادي نخدمو باجاكس. فإلا ما كنتيش كتعرف اجاكس شفتو راد مبتدئين ولا غنخدمو هي هاديك باجاكس مع الجي كويري. فإلا ما كنتيش كتعرف جي كويري فاش في الدورة المبتدئين في الجي كويري راه هدرت فيها على اجاكس. فغنديكلاري واحد الفاريابل نسميها داتا. بعد ما نديكلاري الفاريابل غادي ولا بعدا قبل ما نديكلاريو الفاريابل فغادي نبداو ندير دوكيمونت ولا بلاش كاع نديكلاريو الفاريابل مباشرة. لا نحطو راسنا فار داتا. بعد غادي نريكوبيري فحيت حنا راه ديجا قلنا الفورم عطيناها واحد الايدي. الا ما كنتيش كتعرف الجي كويري فاش الدور المبتدئين الجي كويري باش تعرف شنو كندير، فعندي هنايا الفورم عطيناها الايدي اللي هو اد كوماند ها هو هنايا. فكنريكوبيري الفورم بالايدي ديالها اد كوماند وكنقول بوان او يعني في ليفينمون سابميت، يعني باش نكليكي انا على البوطون سابميت اللي هو البوطون فاليدي غادي تيكزيكوتا واحد الفونكسيون اللي غادي تاخد واحد الايفنت. هاد الايفنت هذا غادي يمكنني اول حاجه انني نمنع الفورم من انها تدير، حيت الفورم بار ديفو فكدير يعني كتاكتواليزا فاش كتصيفط الفورم هكذا فهي اوتوماتيكمون كتاكتواليزا. فانا باش نمنعها من انها يعني لاباج دير اكتواليزي كنخدم ب يعني الايفنت بوين بريفنت ديفولت باش كنمنعو انه يتاكتواليزا. من بعد غنزيد واحد الفاريابل ايدي غنريكوبيري بها الايدي ديال البوست. فالايدي راه سبق وعطيناه كيف شفنا لداك لو شون ولا داك الحق اللي ما باينش الهيدن اللي زدنا واللي سميناه عطيناه ايدي اللي هو بوست ايدي. فكنريكوبيري لا فالور اللي كاينه فيه. بعد ما كنريكوبيريها كنديكلاري واحد الفاريابل ولا كنعطي الفاريابل اللي هي داتا فكنقول لها ديس بوان سيريالايز هكذا سيريالايز الراي. فشنو كدير هاد سيريالايز الراي؟ فكتهز لي داك لي فالور اللي عندي في الفورم اللي هما النون والبرينون والايميل والكومونتير كتجمعهم لي في واحد الارراي. فإلا جيت لهنا لو سيت ديال api.jquery فهي قالك description encode a set of form elements as an array of names and values. فهاد الميثود هادي serialize array كتجمع لي لي فالور مع لي كلي ديالهم ديال واحد الفورم كتجمعهم لي في واحد الارراي. فإلا كانت عندي الفورم بهاد الطريقة عندي نيم a ولا فالور ديالها واحد وهنا نيم b فاليو ديالها جوج. فإلا خدمت بالسيريالايز هنايا فورم درت ديس بوان سيريالايز array ماشي فورم فكتعطيني بحال هكذا النتيجة. كتكون عندي array وفيها لوبجي الاول اللي فيه نيم عندو a وفاليو عندها واحد. هادشي اللي غنديرو حنا هنايا. فكنريكوبيريو النيم كنعطيوها لا فالور مثلا اللي هي دابا عندنا اللي هي الصمادي وكنريكوبيري الايميل وكنعطيه الايميل وعاد كنريكوبيري الكومونتير. من بعد غادي نقول داتا بوان بوش فكنزيد فيها حيت هي الراي كنزيد فيها اوبجي واحد اخر اللي كنعطيه النيم كنسميه بوست ايدي اللي هو الايدي ديال البوست وكنعطيه الفاليو اللي هي لا فالور اللي هي الايدي اللي ريكوبيرينا هاد الايدي هذا. من بعد كنخدم بالفونكسيون send data اللي كتصيفط لي دوني لا باز دو دوني
هاد الميثود هادي بعد فونكسيون فكنديكلاري هنايا فانكشن send data. إلا دابا جينا ودرنا console point log point log data وغادي نشوفو شنو غادي تعطينا. إلا جينا درنا دابا actualiser كاين لو فيشي راني مازال مزدتوش فخصني نزيدو في الفوتر، فما تنساش تزيدو في الفوتر، زيدو هنايا لتحت، زيدو من بعد الفيشي جي كويري باش ما يعطيكش ايرور، فنقولو سكريبت دو بوان src وغادي نعطيوه سيدي أن فين عندنا داكشي includes slash js slash سميناه add commands.js. فهذا هو لي فيشي لي زدنا. لو فيشي لي زدنا فين عندي هاد الفوتر عندي هنايا، فما عندي لا في include لا والو، فغادي نمشي مباشرة حيت أنا عندي في نفس عندي الفيشي الفوتر هو وهاد الدوسي في نفس الدوسي، فندخل مباشرة لهنا. فغادي نجي لهنا غادي ندير كونترول F5 باش نفيدي الكاش. غادي نجي نشوف انسبكتي لي فالور اللي غادي نريكوبيري. إلا جيت لهنا للكونسول فغنجي للكونسول عندي هنايا ستايل كيفاش فايل تو لود ريسورس نوت فاوند ستايل .css. كاين شي اشكال فغادي نزيد نرد داك includes حيت هو ملي كتريكوبيرا من لي فيشي فيو بوست، ففيو بوست عندي هنا فكنمشي لincludes js وعاد add commands. فهاني داكشي اللي كنت داير في الاول هو اللي صحيح. إلا عاودنا درنا اكتيفيزي دابا فدابا ما عطاني حتى شي ايرور، يعني لو فيشي راه ديجا تريكوبيرا. فإلا جيت دابا زدت شي كومونتير ودرت فاليدي، فانت كيف لاحظتي بان الفورم هنايا بان لاباج ما دارتش اكتواليزي مازال هي. الا جيت لهنا فانا عندي النيم وعندي البوست اي تي، فالنيم هو الصمادي والبوست اي تي واحد. فغادي نتوقف هنا ونتلاقاو في الجزء القادم فين غادي نزيدو نكملو.